كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ المتتبعات الاوفياء الحليمه فبيان اليوم. دابا هذه قناة كنتي باش تبداي. غنبدا لكم vlog من قلب الحدث اكادير. Alors حنا خارجين دابا ندورو. اهلا وسهلا، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم غادي نخرجوا نقضوا شي اغراض، خليكم معنا. كما العادة غادي نشارك معكم فين ما مشينا. وما تنساوش ديروا like و subscribe وتبارطاجيو الفيديو. يلا bye. يلا. bye. كونوا تسمعوا. حنا شدينا المهم صندال انا وحميتي، لقيناهم دايرين صندال زوينين في مافيو، دايرين promotion زوين، ولكن طار الصراحة داكشي، طيروا نص الصنادل، مشاو. الجو دابا الصراحة زوين، يا سلام. ايوا صافي، المهم هنا صافي قضينا داكشي اللي بغينا نقضو. لا باقي غادي نمشي نشوف لهيها جهة المكياج، باقي عندي شي حاجة ما نقضيها، ومن تما نمشيو لسوق الحد وخليكم معايا. بنات انا جيت هنايا عند واحد السيدة، اصلا اول مرة نجي عندها، صيفطتني بنت عمتي، هي اللي ديما كتقدى عندها، غير باش تعرفوا الحاجة مضمونه، وقلت انا نشارك معاكم. عندها الكحله، حاجة اللي طبيعية ومضمونه 100%، يعني ماشي شي حاجة ديال المخلطه ولا هذا. انا جاية على خل تفاح طبيعي، هذا خل تفاح طبيعي. عندك carte visite؟ ها هاري carte visite ديالك. المهم اللي بغاها يجي يشد عندها شي حاجة ولا الزيوت ولا هذا، حاجة اللي راه مضمونه، يعني ديما كتقدى عندها بنت عمتي. ها نتوما سكرينيو ال page، احتفظوا بها الوقت اللي جيتو هكا لسوق الحد فكادير راكم تجوا عندها direct. خليني راه عرفتي انت. لا دائما كتشكر بنت عمتي، جابت ليا منه كحلة طبيعية، كاينه الحارة والحلوه ياك، والزرقاء. الزرقاء الكحله حتى هي، ها بالنيله الزرقاء كتعطي لون ازرق ولا تكون زوينة. هاني نشوف صراحة، انا اول بلاتي اول مرة نشوفها، غتجي زوينة. شحال هذه؟ لا 20 كلشي. 20. انت هذه نجربها، انت هذه نجربها، نشوف هذيك الزرقيه في العين. اللي بغا كثير كنديروا ليه الثمن زوين. شنو هو؟ اللي بغا شي حاجة كثيرة ثاني راه. الا غتدو شي quantité كثيرة راه غادي تصايب معكم في الثمن. ان شاء الله. المهم انا شي حاجة اللي عرفتها وزوينه راه كنشاركها معكم، وهذا ما كان. يلا تمشي لبلاصه اخرى وانا معكم. وانا رجعت لكم صافي من السوق، ما تليتش صورت لكم حتى شي حاجة. حنا دابا رجعت للدار، غادي تجي عندي بنت عمتي، لها وحشة شحال هادي، حطيهم تما، شحال هادي ما شفتها ما تشوفنا، ودابا غتجي تطلع ليا. شوفوا الادمان الزريعه، قالت لك غتجي عندنا وصافي، واخا قالت مزروبه غير واقفة، غادي تجي غير تسلم وتزيد. المهم ضروري نحطوا شوية الحليوات، مجهود من الموجود، داكشي اللي كاين. المهم انا غادي نصاوب في هادشي اخر، اكيد حتى ندير اخر، يلا شي حاجة اخرى حتى يبقى في اخر ندير اخر، وانا معكم. ايوا ريان اش كاين؟ فرحان بالنوس؟ ها هاد السادة النوس فرحان بها وليدي. شوفوا جابت له بنت عمتي وراه فرحان بيشدو هو بيديه، ياك حبيبي وسعد الضحيكات. عجبك رياني؟ عجبك؟ قول ريان عجبك نونوس؟ ايه عجبك نونوس؟ وسعدي يا خوتي سعدي. وهذا ما كان ختامها. احنا دابا هنا كنلعبوا. ما تشوفيش الشاشة. شكون اللي موراك دابا انت؟ لا اش كطل، اش كطل انت؟ لا هذا غشاش، عبد الله. حتى هي غشاشه. حتى هي. صدقيني. يلا عطي عليها خوت. الك يا ستي. انا attends. زيدي. إذن الك. انت. يعني والله ما غتفهمي، واخا ما عرفتش شنو عندنا، ثلاثة ولا شكون انتيا؟ حقروا لي على عمتي. شنو تما؟ لا، عمتك واعرة دابا شوف. شنو تما؟ ندير اليوم. 5-3. 5-3. إيه. على واحدة لعبة على واحدة. والله كويس، جيد جدا. جيد جدا. والله حليم. لا ما يمكنش. اول ما يمكن. عنده ال zéro مع شي حاجة بلاتي. صحيح. كريم كريم ما كيرضاش. يلا سربي طلقنا. بلاتي. ويلي اه. انا دوما يعني دوما بس. صافي حنا غلبناهم شحال؟ الدراسة مزال مازال ما وصل. يا مازال. حنان حط شحال من نقطة تما. حط العطا. لا لا لا، يا ويلي وسربي. دروك اللي كترز هنايا. بغيتي تقورها. خاصش نعطيه مع ال zéro. واش تعطي مع ال zéro؟ ما عنده. واحد ما عنده. إيه. oui. افتح. ودابا علاش كتبقى تحسب؟ افتح لك. ولا ودابا وصافي. خاصنا نسدو حنا من هنا ولكن خاصنا هنا ولا من هنا؟ ماكو داعي، واحد مع ستة. بلاتي بلاتي. يلا. واحد. كريم صبر عليك. ما عنده واحد. عبد الله. هذا اخر واحد. ودي خاصك الله يهديك. تعطلتي تعطلتي. هزه. يلا زيد سالي. واحد عنده ما. طيب. خلا. خلص خلص انا. وهي. انا بالعكس. اه هو اللي غيلعب. خلصت بعد هاي دوما. شوف شوف شحال غلبناهم، شحال من نقطة. 6-5. والله 11. اللي بزاف هادشي. تاع 5 11 وانت جيت عندي. يا حماتي يا لوستي يا سوستي. 11. خاصك تبقاي ترضاي. 11 و10. 10. 21 21. هاني انا هذا. 29. هاني بقى عندي. 36. 36 ماشي مشكل، 36. 36 يا لا لا لا. ماشي مشكل ماشي مشكل ماشي مشكل يا حاج. ماشي مشكل. والله ما جيت، والله والله. وبسم الله الرحمن والله جاي عديت. قلنا ضمن. بسم الله الرحمن الرحيم عليك. ما كترضيش، ما عندكش الروح الرياضية. لا لا اخويا عندنا الروح الرياضي غير. ما كايناش. والله انت وخوك كل شيء معك. لا لا كان سحر. المهم دابا راه كنلعبوا انا وهذا، انا ولوسي، لوسي مع خوها وانا مع راجلها، فريق ضد فريق، ما كترضاوش دابا. ايوا اختك شي كاوت كاملين. ايوا المهم انا نخليكم تكملوا اللعب ونتمنى la vidéo تعجبكم ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.